السلام عليكم. اليوم سأريكم طريقة جديدة التي للربح من الإعلانات التي يقدمها موقع Quantee.com، وهذا الموقع جميل جدا فإنه يعطيك فقط نسبة قليلة جدا لتربح منها بعض المال. عندما تكمل هنا 15 يعطيك cash prize، وهي طريقة مضمونة جدا وفعالة. أنا شخصيا أفتح، رأيت 0.15 BTC. عندما تكمل هنا 0.15 سيقوم بالدفع لك عن طريق هذا الرابط اللي هو رابط ال address، الذي رابط address البيتكوين الذي ستجده في Xapo أو مدونات أخرى مثل المحافظ. هذه الطريقة الوحيدة ليرسل لك الأموال، من بعدها ترسل إلى PayPal. تأتي إلى هنا، وهذه هي الإعلانات المقدمة لك، تضغط عليها. مهم أن ندخل في الشرح. سأتجاوز تسجيل الخروج، أريكم طريقة التسجيل في الموقع. رابط الموقع ستجدونه أسفل الفيديو مرفوقا بالشرح. تأتي إلى هنا get started today، تملأ ال account ديالك بالاجراءات الروتينيه، ال username، address، password confirmation، هنا تاريخ الازدياد ديالك، ديرها عامات مثلا انا 1989. هنا address ديال بيتكوين، اي address ديال Xapo ولا ديال المحفظه اللي عندك لعبتي ولا عندك فيها الاموال، code ال captcha، vérification، كدير sign up. ملي كدير sign up كتكمل الاجراءات ديالك الروتينيه، كيجيك هاد ال message. Vérification، تضغط عليها هنا. إجراءات روتينية عادية متداولة في أي موقع. تدخل ال username، password، code captcha، باش يبقى ديما محافظ على التسجيل، ماشي كيما تخرج من الموقع تعاود تبقى تكتب تسجيل الدخول وكذا، كيبقى هو ديما كيف ما كدير تا quantee.com كطلع لك الموقع ديالك direct. كدير sign in، تفتح لك واجهة الموقع بهذا الشكل. لاحظ معي، هذا هو المبلغ المحصل عليه أنا. لكي تعرف كم ربحت، فقط في 4 أيام أو 5 أيام تستطيع الحصول على هذا هو المبلغ لكي تكون الشفافية والمصداقية. تأتي إلى view add view address، تضغط على الإعلان، تكتب code ال captcha، على مدة الإعلان، على مدة الانتظار. هذا الإعلان فيه 30 ثانية، انظر هنا 30 ثانية، 25 ثانية، 20 ثانية، 10 ثواني، 10 ثواني. يعطيك 20 إعلان خلال 24 ساعة، وقد تجد بعض المرات إعلانات أخرى. واخا يديك زعما 24 ساعة مشيت صافي تمشي 24 ساعة قديما، مرة تدخل ليه باش تعرف شنو كاين. يقدر يلوحوك بعض المرات إعلانات أخرين، إعلان فيها 40 في 100 seconde دقيقة مثلا كيعطوك فيها 1000. 1000 هنايا، 0.0.1000 بيتكوين، يعني حتى 1000 غتكملها في إعلان واحد، فما بالك في الشراء. يعني طريقة والله العظيم سهلة جدا. ملي كيكفي الإعلان كدير هنا close وتكمل الباقي كالعادة. code captcha FKRWC. ننتظر الوقت حتى ينتهي ثم بعدها والله العظيم طريقة فعالة، والموقع ليس نصاب لأنه ذهبت إليه في site التحقق، وجدت أنه يحتوي على 80% من نسبة مصادقة الموقع، يعني أنه ليس نصاب. لنرى دابا الآن كم وصل. انظروا هنا 3000، مع العلم كم كانت فقط 1000. ترون 1944، وهنا 3300. انظر فقط إعلانان ماذا. انظروا admin ديالي هو آدم 1. سأوقف الفيديو حتى أكمل جميع الإعلانات لتروا. وهكذا بعد اكتمال الإعلانات كما ترون، من هذه الإعلانات التي توجد هنا في الأسفل خلال 24 ساعة كما ترون. admin ديالي هو هذا آدم، يمكن تلاحظوا أنه ليس هناك ترافيك أو ما شابه ذلك. نضغط عليه 43 كما ترون 6000 BTC. Copy كم كانت عندي في الأول، لأن أيضا 0.0 1944 BTC، والآن كم أصبحت؟ 0.0. كم أصبحت؟ 0.6. كم الفرق؟ يعني 5000، يعني في حلول هنا باش تولي زعما 0.05000. هنايا خص تولي عندك 5000 BTC، 15000 لكي تكمل وتأخذ حساب. يجب أن تصبح لديك هذا الرقم 5000، 15000، 0.15000 BTC، يعني انظر 5 10 15، يعني في 4 أيام أو 3 أيام بالأقل 0.015 وتأتي إلى هنا، تأتي إلى هنا تفعل cash please وتأخذ ال minimum ديالك وكدير هنا update صافي، وتنتقل جميع النقود ديالك الى هذا البريد، يعني الى المحفظة ديالك اللي انت مسجل فيها. طريقة سهلة جدا، وهذا هو الرفض الخاص بإعطاء قصير. أنصحك نصيحة واحدة، هو أن لا تتسجل بال referral ديالك إلا إذا كان عندك شي IP. تغير مثلا IP، مثلا أنا هنايا نغير IP يعني الاتحاد الأمريكي، المرة الأخرى ديرها في تقريبا شي 16. إلى هنا قد انتهينا من الشرح، ونرجو أن تأتيكم فيديوهات أخرى، مشاركة في قناة على اليوتيوب، ورابط الموقع ستجدونه أسفل الفيديو، وكل شيء ستجدونه أسفل الفيديو. وأتمنى أن يوفقني الله في فعل الخير وفعل معكم ومع الغير. وأن يوفقنا الله ليفعل معنا الخير ما يفعله معنا آخرون، لأن هناك كل من حصل على ثغرة أو شيء يستقبل منه المال، لأن كل من حصل على موقع جميل لكسب منه المال لا يريد إلا عند انتهاء مدته أو تنتهي مفعوله. أما أنا قد أعطيتكم جديد الفيديوهات التي تستخدموها في أيامكم القادمة. فقط أن 0.15 BTC تساوي 33 دولار، وبالدرهم تساوي 6500 تقريبا.